السلام عليكم. تخيل معايا انك تكون جالس تتلقى الساعة 3 الصباح، هادشي عادي، ولكن اللي ما عاديش هو انك تدخل فري فاير تخسر وفجأة تلقى 11 ديال ويش المجرة كاين قدامك وحطوه جديد. والمشكلة ماشي هي هذه، المشكلة هي انك عندك في ال compte 300 جوهره فقط. هادشي طرا ليا بالضبط انايا اليوم الدراري، واخا هكاك حرقت 11 الدراري بسبب خويا زينوكس. الدراري دوز عنده اليوتيوب، راه الدراري بقى ليه والو 2000 abonnés الدراري، ان شاء الله توصلوا الدراري. والمهم هادشي طرا ليا بالضبط، ولكن واخا هكاك في الاخر جربت وايت وديتو الدراري كلشي. ما تنساوش اخويا زين معاك واحد ال like و subscribe في يجيكم كل جديد. نطول 5000 abonnés نوصلوا لها ان شاء الله الدراري، مورا الهدف 10000 abonnés. ندوزو مع الفيديو. okay دابا الدراري كيف ما كتشوفوها هو الحدث قدام الدراري، ولكن المشكلة هو انني عندي 264 diamond، كندير دي وايت الله اعلم. المهم الدراري دير سبين عليه وصافي، هادشي اللي الحل الوحيد اللي عندي، ما كندير ليه الله اعلم. المهم نحطوا هاد الحديد ديال كتشوبي 300، كتاخد 300 مزيانه حتى هو. المهم دابا نشوفوا الدراري كنديروا مع هاد وايت حتى هو المجري. باقي ليه شحال من يوم؟ 13 يوم، يعني ما عرفتش دينا على الحمر ولا الصفر مزيانه، وايت الحمر ولا الصفر والله حتى مزيانه. فري فاير عافاك عافاك عافاك. ها هو الحمر وها هو الصفر الدراري. يلا وايت المجري الدراري عيان الصراحة، ولكن نديو اول خدعه الدراري هو هذا. ندير هاد الخدعه هكا كتسبيني، خاص ما يجيك والو الدراري باش يبقى عندك الزهر ناضي. كاين نلبسو شي skin الدراري باش يعرفونا فري فاير بيران وابا حنايا. هاد ال skin وخلي ال criminal نحيدو تا هو، نلبسو هذا لا صافي خربق زبانو زعما قدام، فهمتو؟ صافي بدا صافي. يلا دابا الدراري الى الحرق الحدث المجري وايت 444. دابا الدراري نجيو هنايا هكا الحدث سبينيو فيها الدراري اول 50 اللي هي دراري دابا نسبينيو فيها. المهم الدراري ماشي صراحة skin الدراري التقييم ديالو عيان. اول حاجة نسبينيو هادي بديال 12، جاني هادي. دابا نسبينيو ديال 50. بسم الله توكلنا على الله. سبيني هاد الدراري سمعوا لي سمحوا سموحات. ويلي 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 على اسلحة. الحظ الدراري مشى، مشاش ليا الحظ، مشى الحظ ومشى الدراري مشى. ناري جا فينا ال token اول لفه، ال token ناري what من اول لفه token، من اول لفه. هادشي ساهل. بقى لينا جوج لفات الدراري، جوج لفات ليا 15 لفات الدراري. اول 5 لفات ما جاني والو. تاني 5 ديال اللفات. دابا نسبينيوهم الدراري، نسبينيو لفه بعدا، زيد نسبينيو لفه جانا والو. تاني لفه ب100 دراري وما جانا والو. الشمس العشية صافي. اكبر تقريبه في العالم كله هي هذه. ما ربحنا ما شفنا الدراري. دوز دابا ندخل compte السينوكس. okay دابا الدراري كيما كتشوفوا حنا ب compte السينوكس الدراري. السينوكس مالك حرق الدراري لاباس عليه. المهم واحد الدراري راه حرق 11 ديال الوايت 444 skin جديد الدراري. فدابا الدراري let's go نوري لكم كيف ما كتشوفوا الدراري. هي الثلج عندنا ويطرا محروق الدراري، جا من فاش الدراري. هانتوما دابا نبين لكم اللقطة الدراري كيفاش جا. المهم الدراري كيف ما كتشوفوا هو هنايا في compte زينوكس، ها هو جا سبيني ويش طلع فيه ويش طاح فيه ويش كيفاش الله اعلم. ب 100 diamond طاح فيه ويش. بنادم خسر 2000 diamond على ال token واحد، هو جا ب 100 diamond الدراري. باقي عنده 744 diamond دابا في ال compte. ومجي لك دابا الدراري يدوزو نقصرو بيه شي طرح ناضي. بالنسبة الدراري بالنسبة للرقم واحد الدراري هو جاب، ماشي جاب الرقم واحد الدراري، جاب الرقم 7155 قريب للدراري 7777. كون جابو كون راه خدا وايش فابور. غير الشعولي كاع ال diamond اللي صرفوا على وايش، ولكن ما عنده ما يدير تشري طاري كاين هادي ماشي مشكل. المهم اول واحد دابا نجيبو ان شاء الله. dommage 30 ما ناري وتفروا ليا، ناري وتفروا ليا. خلينا نضربو دقه يموت. هو ضربتو دقه ماش what what الدراري. وكون الدراري كنت في شراكة غنحرق لكم الحدث easy peasy، لكن ما كاينش انا في شراكه، يعني ما نقدرش الدراري، ما مسموحاش. الدراري كلشي تابونا، انت ولا انتي تابوناو، راه راكم ما مابونيش، راه كنشوفكم تابوناو. الاول one tap، الثاني حتى هو one tap. حيد ويلي ويلي ويلي، ناري لا aim جبار بمعنى الكلمة جبار. ويا ناري وناري وناري، ترى عندي انا ماشي aim، هذا ماشي aim. المهم الدراري فوق قتلني، ما كنتش ملاقي، هذاك الشيء علاش الدراري كون ما كنتش ملاقي ناري اش كنهضر عليهم، ناري كون ما كنتش ملاقي. test test، واحد جوج ثلاثة، قفرتوها. المهم الدراري بغيت ندخل clan ديالنا، راه الدراري فيديو جاي يقدر يكون على clan، ما عرفتش نزيد. المهم الدراري لا لا، ما يقتلنيش ما يقتلنيش ما يقتلنيش. اوفري راسنا، واحد جوج ثلاثة، هبط. ويلي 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 ويلي، اللي بغى يدخل clan الدراري راه level 5، راه ناضية. الشروط الدراري كتشالي level فوق من 50 وكدوز test. الدراري اللي بغى ال test يكتب لي في commentaire، يحط معاه ال ID ديالو، مرحبا بالجميع. وطاكيو معاه الدقيقة هي الاسطوري الدراري. المهم والله ما عرفتش نقول، خلونا نركزوا. الدراري عنده اسلحة ناضيه، قلت لكم سينوكس مالك ال shop. الدراري في ال clan ديالنا مالك ال shop، ترى كيجوبي ما كيشبعش من ال shop. واخويا الزالوكس واش كتشبعش؟ ناكل الاول one tap، راه اللي معايا خرج الدراري كيطا. المهم ناري ناري، بان بان بان. okay الدراري تزيد نمريو على هاد القنبوله، غتداماجي بعدا، هي كداماجي فيه. المهم الدراري كيبان ليا غادي نخنقو، ندير ليه خويه في عمرها ونخنقو، هادشي اللي بان ليا. زيد هو يبان ليا من هنا، ندخل عنده، سير ندخل عنده. واحد جوج ثلاثة، عد. واو واو، على خناق، ناري ناري لا خناق هنايا. واو، اكبر خناق دراري في العالم، اكبر خناق. MP 40 ناضي، داكشي علاش فهمتي هي تجيب معاه. اسطورية، yes اسطوريه. المهم شنو والله ما عرفت شنو المهم. المهم ما عرفت شنو. صافي حيت الاول طاح، عاوتاني زيد الثاني، نختموها في هاد ال game. صافي خاصنا نختموها، صافي يقشي انت بزاف طولتي معنا في هاد ال game، طولتي. ها هو يخرج من هنايا، باينة هو خرج. ناري لا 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 لا، في دقه في دقه في دقه، واحد جوج ثلاثه، ناري ثلاثه، هباط. ويلي ويلي، one tap من ديك البلاصة الصغيره. واو واو واو، ناري على aim في ال MP 40، واو طاف باش ناري شرا بزاف اسطوري. المهم الدراري الا عجبكم هذا الفيديو ما تنساش معكم واحد ال like و subscribe باش يوصلكم كل جديد، وكان معكم ايفنو، تهلاو تهلاو، peace.